السلام عليكم، فيديو جديد. اليوم عندنا فيديو ديال السلايم، الراحة النفسية. هاد السلايم داير بحال الماء، صراحة ما عرفتش مناش كيتكون. هادي كتبان بحال حلوة العيد، فيها كونفيتور في الداخل. ما عرفش شنو هي هاد المادة اللي فوق السلايم. هذا ما سلايم ما والو، كتقطع بسهولة. كيعجبني انا السلايم الشفاف، كيبان بحال الماء. صراحة هاد الالوان كتجيب البهجة. بحال الماء وفيه الصابون. راح هاد الصوت ديال الماء. بغيت غنفهم شنو هي المادة اللي فوق السلايم. صراحة كيبان بحال سلايم ناشف فوق سلايم ساذج عادي. ندير ليه سبرينكلز بحال شي كيكة. شكرا على لي فيو ديال الفيديوهات اللي فاتوا. الفيديو ديال سابوايز شكرا حيت وصلتوه ل200 و5، ما عرفتش بحال هكاك. والاسمر وصلتوه ل106. ليلى شكرا. هاد السلايم كيتشرى، ما عرفتش صراحه. في هاد الفيديو لايك وسبسكرايب، وعافاكم وصلوا بزاف لي فيو. كيتفرت هاد السلايم بزاف. صراحه هاديك الماده، هاد الماده كتبان بحال الطحين. واو على راحة نفسية. سلام. هذا صراحة كيبان بحال فونديشن. اللي ما كيعرفش الفونديشن هو كيديروه البنات، وهو لا باز الاولى اللي كيديروا في الماكياج.
هاد السلايم لونه كيبان بحال البنين. Meet Filmora 11, the video editor that can do more. الا بغيتو نقدروا نديروا فلوغ على الرحله ديالي لمدينه العرائش بالمغرب. وباي باي.